هذه تحفيفه نتاع la coupe. ما قلتليش la coupe. هذه شلاغم كيما تحب. عليك لحم مالي عاود ما يصلحوا والو. هاك يا ولد دير له السربيته. اوه بالعقل عليك وحبيت تخنقني. شوية عليه. لا زيرت عليه، ما زيرت. واش تحب؟ قول له حبيت نكلمه. عاوز لك la santé. على ديد واش راك تعيط؟ تليفون. دي شكون؟ صاحبك بتاع سلامبي. ما عندي حتى صاحبي في سلامبيان. كيفاه؟ c'est هذاك السيد اللي سلف لك ال complet. قلت لك هذاك الوقت اللي هو تليفوني وتقول له انا ما دهناش. اسمع inspecteur، انا غير نكذب ما نكذبش. زمير دي راسك وتعلم تكذب على روحك، هيك لعيسك انت. Bonjour monsieur. On m'a dit qu'on peut manger dans cette rue spécialité algérienne ici parce que vous savez nous sommes touristes. Hein? دي شكون رايكم؟ ابي حوس على الطباخ. Tu manges couscous? Couscous? Yes, Couscous. yes, Couscous. oui. Well, I don't know what it is. We'll try it. Yeah. Is it any good? Right. I don't know. Maybe we get Gypsy Tom. I'll ask him anyway. Y a-t-il autre chose? Y a-t-il autre chose de manger? Couscous? Couscous. Couscous. Couscous, yeah, Only couscous? Oui, oui. Couscous. او زادو راهم جيعانين. واقيلا. Tu manges mouton مشوي. مشوي. Oh, that's that roast lamb stuff, you know. Oh, yes. On the spit. Will that do? Yeah. Très bon. Yeah, good. Bon. Alors c'est parti à Bossaada. Bossaada. This way, just over there. Bossaada. Merci. Strange fellow. Merci, monsieur. Merci. Merci toi aussi. هذا واقيلا انجليز ها؟ اي نعم يقولوا لهم des touristes. عمي ميمونة. اهلا. ارواح حاول تحكيك ارواح. هيا كفس كفس. اهلا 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 بال inspecteur، اهلا بالسي مفتش. عرفنا البركة يا بابا، مبروك مبروك يا سيدي شريف، مبروك. الله يبارك فيك. تفضل تفضل، تعملوا شاي ولا تعملوا؟ لا ما عندناش الوقت، احنا جينا نشوفوك على حل l'affaire. تفضل يا سيدي تفضل، على راسي وعينيا. انا راني رايح لتونس، alors بانسيت عليك. alors عاود انا قلت نعطيك حس وردات في الجزائر، وانت تعطوني صورت في تونس، نعملوا changement. اي ما يسالش، ما في حتى مانع. ميرسي. لكن تعرف ال inspecteur، والله وثم والله ورحمة بابا وسيدي محرز والحلفويين ما عنديش فلس. وشوف انت inspecteur وتعرف القوانين، وانا ما نقدرش نتعدى على القوانين، تعرف اللي ممنوع. وجيتيني الصباح يا سيدي وفهمتك، ليه ما قلتلوش؟ عاود انت جيت تشوفه. جيت يا inspecteur ولا؟ هاي تفضلوا تفضلوا تعملوا تيستي، تفضلوا تفضلوا تفضلوا. انا ما عندناش الوقت. تفضل يا inspecteur، سلم على حمادي بن عمر. انا ما نسال على حتى واحد. وسلم على حميده بن طاهر. طب طب. طريق سلامه. وش هو؟ L'inspecteur طاهر، اسمع، في الحين روح جيبوا لي المكتب تاعي، وروح فتش على سي جمال المفتش السري وقولوا يجي في الحين، كذلك راني نستنى فيهم. وش جبت لنا نعملو هنا inspecteur؟ جينا نحط صح شوية نتاع l'essence. او l'essence هنا. او انا عم بالي كاين الطريق، c'est pas la peine تعيط. سي محمد يا البامبيس، سي محمد. واش كاين؟ واش تحب؟ اعطينا شوية نتاع l'essence يرحم والديك. l'essence البابورات ماشي الطوموبيلات. هيا رحت من الحالة، روحك روح. رحت تملح انت complexé va. Inspecteur inspecteur، هيا تشوف هذا هو المضرب اللي كنت نحكي لك عليه، اسمه سيدي فرد. في عام 1830 فرنسا هجمت علينا منا، كنا نستناوها من الشرق جاتنا من الغرب. راك تشوف هاد البنيان كاع بكري ما كاش، كان غير الرمل والبحار، ما كانوا غير البابورات البحرية، بابورات معمرين عسكر بالمدافع. L'apprenti ايه نوض انت راك تحكي عليهم، ما تكلشي كنت معاهم. الي خرج. جمال قدم لك l'inspecteur طاهر والمعين تاعو. ايه oh ça y est commencé انت. عاود انا l'inspecteur طاهر. اسمح لي. اروح انت منا، اروح. او ما تزيدش تغلط هكذا يرحم والديك. اسمح لي جمال، احكي لسي طاهر الحكاية اللي حكيت لي البارح. في الحقيقة يا سي طاهر القضية راهي صعيبة بزاف. الاسبوع اللي فات جاونا جماعة سياحيين من l'agence نيكرمان. يلا سكنوا عندنا هنا. الجماعة اللي ساكنين هنا في الجزائر باش يديروا جولة مده شهر، في وسطهم امراة وراجل. تعالى هادي تعيطوا لي وراكم تمسخروا بيا، ودي شكون تحب ندير لك انا وانت عندكم مراة وراجل، ما عندكمش فاين تسكنوهم انتم. ما راكش فاهم المقصود يا سي طاهر. المراة والراجل اللي رانا نحكيو عليهم نعرفوهم هادي مده 3 سنين، كل عام يجوا عندنا باش يجوزوا العطلة الصيفية. جاتي حيرتكم. تحيرنا يا سي طاهر على خاطر الراجل اللي موالف يجي مع هاد المراة ماشي هذا. بيتيت المراة نتاعو زاد تزوجت. ممكن بالك زوجت زوج خطرات مع راجلها. بيتيت الراجل اللي راه معاها دركا هو راجلها نتاع الصح. ماشي راجلها. سمحوا لي سمحوا لي، انا على حسب ما فهمت المراة هذه راهي تغلط في راجلها. ريتي ريتي، ده انت راك تصبع في حمار ميت. ما فهمت والو، ماذا بكم تسكتوا؟ اوه بالعكل عليك، c'est pas la peine تعيط، عارف مع من راك discuter. اسمح لي يا سي طاهر، اسمح لي. هذا عنده بزاف ويخدم معاكم. 4 سنين. سي طاهر ماذا بك تفضل اوراق الشرطة تاع السيد والسيدة واتس. اقلع عيتك انت، اقلع عيتك، toujours تحب تدخل لازك انت. وهذه التصويره درناها العام اللي فات كي درنا المشوي. انت شكون الفرطاس هذا اللي قاعد قدام المراة نتاعك؟ انا سي طاهر. Mais راكم camouflés. وهذه درناها البارح يا سي طاهر. Mais عاود ماشي كيف كيف. مالا واتسون اللي راه هنا ما راهوش واتسون الحقيقي. زم فمك انت toujours تحب تدخل روحك عاود نعرفك. Inspecteur قلت يا زم فمك يرحم والديك. فين هما هاد الناس عاود انا حبيت نشوفهم؟ راحوا الصبحة هذه مشاو يديروا الجولة تاعهم. Bon تقعد انت وما لازمش نبرديو الوقت. خذ هاو البرنامج نتاعهم. هذا ال plan نتاعهم. هذيك الحكاية اللي حكاها لنا الفرطاس نتاع ال directeur. على حسب ما فهمت يا inspecteur، عندي شهر راحة في العام، حبيت تخدمني فيه. ايه نات، ما كاش الراحة في ال métier نتاع la police. alors الوقت اللي هاو تكون الخدمة تخدمي بي c'est tout. عاود انا l'affaire هذيك عاود عجبتني، يتعين لي عاود كاين حل كتيله. حبسني هنا يا inspecteur. ليش كنت عاود انا راني حبست انا. انت وين تروح تشوف السرقات والقتيلات، الناس راهي تحوس، راهي تسمش، راهي تعوم، راهي تلبس، راهي تتزوج، راهي تعرس، راهي تشطح، راهي ترقد، راهي تاكل يا inspecteur، راهي تاكل، راهي تستمل في الحياة، وانت حبيت تخدمني. قال لك خرج من الحبس طاح في بابو. هيا حبس البغلة نتاعك. عاود هذاك الفرطاس نتاع ال directeur عاود كان وتبات en vacances، alors حنا نتبعو ال vacances نتاعو. واش حب يقول les vacances؟ يعني نخدمو ونجوزو les vacances. Bien sûr، عاود انا بانسيت نكلش. بارك الله فيك inspecteur. Merci. الشيء اللي يهمنا حنا يلزم نعرفوا واتسون الحقيقي وين راح. عاود هادي ما تخلك انت، عاود انا اللي راني مبانسي لها. عاود دركينا يلزم منا ونلقاوهم. على حساب السمش راهي 12، من غير شك راهم ياكلوا. Inspecteur الطاهر مستكلف ب les affaire ات نتاع كتيلات و les affaire ات نتاع الشركات و les affaire ات نتاع les mineurs نتاع ال port نتاع الطاكسيات نتاع الفوربيات نتاع ال crime économique aussi. انا ما درت والو. او t'es sûr انت وما درت والو؟ ما تخافش ما تخافش، وانا المعين نتاعو. لا لا، عاود والو، عاود انا كلش، عاود انا la responsabilité. جاب لك ربي يا inspecteur، ما تنساش بلي جاتني la nomination. Non non، c'est pas la peine تفستي وما جاك والو. ها. وعلاش inspecteur؟ قاعد دايما apprenti. اودي شكون حبيت تولي privé انت؟ ريح tranquille، راك تاكل في الخبز معايا بي c'est tout، ريح انت. عندي الخدمة. عاود انا aussi عندي الخدمة. ما جاكمش حل groupe نتاع touristes هنا انجليز؟ ما عندناش الانجليز هنايا، عندنا فرنسيس، espagnol، polonais، suisse، kabyle، danois، canadien، égyptien، طليانيات. Inspecteur، من حق لك تريتيلو. اميريتو في واحد البلاد باين الريتي، عاود هو وكيف لي في وسط الطريق او كريب كرازيتو انا. عاود جاي. ريتي à droite. اميريتو في واحد البلاد. راني نقول لك ريتي à droite. عاود انا غسلك ما ريتيش، عاود انا راني service. ما كان لا service لا والو، ريتي à droite ولا تنبلاراي. اروح انت حبسها. اسمع يا inspecteur، ريتي راك تعديت على القانون. راك تسمع واش يقول صاحبك، ما راك شاهد، معلومة راني شاهد، ما خلانيش واش نقول. عاود انت aussi قلت عليا، ها؟ Alors تكريتيك وتهبط tout de suite. Ah oui، ما لا يقول الحق يخرج من البلاد. Attention، عاود تقطع الفرانات. لا لا لا، هذاك فخر. عاود تنا اللي يرحم والديك. اشعل بقى لكم essence، على حساب الطابلو بقاو واحد 6 ولا 7 ريتلات. ما راني نحلكم الطريق، وانت كي خلاص l'essence نتفاهم معاك. ادنا اللي هيك. روح بالعقل يا inspecteur، روح بالعقل. كيفاه cortège؟ هذا حتى خبر cortège حنا وياه جاز cortège ولا؟ صاحبي عجب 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 صاحبي، وكوي ما تعلموناش، عجب ما ال cortège ما تعلموناش. خسارة راسي. كيف ندبر راسي انا يا صاحبي؟ وكاش نعملو درك؟ قول لي كاش نعملو درك؟ هاي cortège يا صاحبي عجب على بس نوجد روحي في 10 دقائق. صح اخويا، صح اخويا، صح اخويا، صح. على خير. التعليمات علقوهم وين جاكم، سمعش ليا في الشارع، في الزنا، في الجامع وفي اليمين، علقوا وين جاكم. هيا عمروني الدنيا كاع علامات. سمعت يا سيدي، هاك لكم ماشي هكذا سيد الرئيس، دعوه ما تمشيش نقول لك الحق. اما انا سيد الرئيس واش نقول لك، كما قلت لك مزيان سي عبد القادر خبرني، انا عم خبرني بالتليفون. اما لا وخذيت المسؤولية انا وحدي، انا وحدي خذيتها. ما يخفاكش باللي ال maire خفا يكون جي نتاعو، انا خفا يكون جي نتاعو. نقول لك الحق سيد الرئيس، راني انا وال maire مانيش d'accord، مانيش d'accord ابدا، على خاطر مرارا وانا نقول له خدم هذيك الزنقة هذيك وما عم يخدمها. انا وقلت له يدير الضوء في هذاك الشارع الكبير ما عرفش يدير الضوء، هذه الحق الحق، انا مانيش d'accord معاه، انا نقدر نخدم وحدي. وشني سيد الرئيس؟ ما لا شفت البلاكه تاع stop. اسمح لنا اخي، ما شفنا حتى بلاكه. لا البلاكه انا شفتها، او الموتار اللي ما شفتوش. صار الموتار اللي ما شفتوش، مالا 30 دينار على يدك. ولا 30 دينار؟ ادي له 30 دينار وما ديسكيتيش معاه، او تخليه يخدم خدمته. صح يا ربي. روحوا يا دراهمي روحوا. ما عندكش الصرف؟ ما عنديش الصرف. وانت ما عندكش صرف؟ لو كان عندي 100 دينار ما رانيش هنا. انا يتعين ليا ونجمو نتفاهموا. معلوم يا inspecteur، لازم تكون مفاهمه. Bon alors راهو عندي اللمبة نتاع stop نتاع اللور راكو ما تشعش. هاو عندي l'embrayage يباطيني. هاو عندي aussi او الغمازه نتاع la gauche ما كو تغمش. هاو عندي بالكل تماركي. مالا سواسو 100 دينار. تعطينا حريس هو؟ لازم. او bien sûr. هاو هكذا نروحو tranquille. معلوم. تفضل. زيد شوف كيف زيد تصيب يا inspecteur، زيد. هاك الريسو تخبيه انت. تفضل. ما كاش حل بومبا نتاع l'essence هنا؟ Si كاين وحده في ال village هنا لقدام. Alors تهبط تتبع. Allô? Ici la réception. Oui, bonjour monsieur. Oui, l'excursion est prévue pour demain matin. Oui. Au revoir monsieur. بوليس. من فضلك ما جات جماعة سياحيين. Ça y est كومونسيت انت. ما جاكمش حل groupe نتاع ال touristes انجليز من هذيك البلاد من l'agence نيكرمان. راهم هنايا. اعطيني les fiches نتاعهم. صح. ما عليه تفضل. صح. كيف اسمك انت؟ فطومه. او ديسكيتي الانجليزية انت؟ لا نتكلم غير الطليانيه فقط. Mamma mia, parlare italiano. Oh che bella, ai ai ai. سمحي لي، سيدي وسيده واتسون يسكنوا في بيت واحدة والا؟ يسكنوا في بيت واحدة. اعطيني المفتاح تاعهم. صح. المفتاح ماهوش هنا، وقيلا مازال لهم راقدين. وعلاش كاش ما عملوا؟ معلوم، وعلاش رانا هنا؟ تعرف بلي هذوك. انت لو كان ما تنتكش من فمك مانيش عارف منين تنتك. عارف واش راك تتكلم يا inspecteur. هيا زم فمك. ها وفين نصيب هذاك ال groupe نتاع ال touristes؟ ما نعرف، سقسي ال guide تاعهم. دي شكون ال guide نتاعهم؟ بنت اللي قاعدة تما، هاي لابسه الاصفر. ريتي ريتي او نهضر معاك. واش كاين inspecteur؟ على دي دواش سكسي تاع المفتاح نتاع ال chambre نتاعهم. تبعني تفهم. Non, عاود انا ما نتبعكش حتى تفهمني. Excuse me, good morning. تعطيني زلاميت؟ Qu'est-ce que c'est؟ تعطيني زلاميت؟ اه عندي الزلاميت mais وما نمتش. Buongiorno. Monsieur. Yes, sir. Your suit will be ready 4 o'clock. Thank you. بوليس ريتي ريتي يرحم والديك. ليش راكم تخدموا هنا؟ نخدموا هنا؟ Bon هاو اليوم راكم repos ما تخدموش ها؟ Repos. Allez روح تربح. عاود انت l'apprenti نتاعو هذاك. نعم. Allez بداي تمشي. C'est la 109. او بدل المشية نتاعك allez. باش حبيتني نمشي يا inspecteur؟ او تسكيل ما تزمت. 106. هذه هي chambre نتاع سيد واتسون، واش نقولوا له؟ ليش كنت حبيت تقول؟ عاود انت جيت تسيك، عاود انا جيت نبدل الدراوات puis c'est tout. بارك الله فيك يا inspecteur. Mister Watson, open the door, please. ليش راك تقول له انت؟ هاني نقول له باللي يحل لنا الباب يا inspecteur. او تبن الزبل باتسون، او تبن الزبل، او c'est pas la peine تتخبى، او تفكنا بك. ما كاشهم هنا يا inspecteur. او انت واللي تبعك ويديه الواد. Oh, hello. Good morning, Mrs. Do you want to make up my room today? I'm sorry, Mrs. Just a moment. ودي شكون راهي تقول؟ هاي قالت لك باللي ما واسينا لهاش البيت. سيفير مدام سيفير. لا ماشي منا inspecteur، منا راهم منا. Ça y est اليوم commencé تي تخدمي معايا بديتي تفهمي انت. راك تشوف فيهم؟ Oh. Well, the light is really curious today. Did you notice these clouds are very low? Un café. Tout à l'heure, madame, tout à l'heure. Tu bois quelque chose? Yes, what do you want to drink? Schweppes. Schweppes. Deux Schweppes. Trois Schweppes, trois Schweppes, hein? I hope whatever he brings is cold at least. It better be. Avec beaucoup de la confiture, hein? What? What? I don't understand. What do you say? What do you want to drink? There's no Schweppes. Beer. Beer. Yeah, beer. One beer and one coffee for me. القهوة البيرة. Oh, wait, he's a bit strange. Yes, really. زوج قهوة حليب، حل قهوة كحلة، حل قازوزة بيضاء، حل بيرة، حل moitié moitié. أزادو خلصت عليهم. ها راني نخلص عليهم يا inspecteur. Tenez mademoiselle, merci. زوج قهوة حليب، حل قهوة كحلة، حل قازوزة بيضاء، حل بيرة، حل moitié moitié. احبس احبس احبس. ليش شكون نحبس؟ راهو دوك ننسى كلش. او c'est pas la peine تسبي او الانجليزية واخرى، بالي تبعني. ريت. Bon، عاود انت تروح تتبع مدام باتسون ها؟ حاضر inspecteur. Inspecteur. وين تروح نروح معاها. Bien sûr، alors. صح. Why are you following me? Why are you running? Why are you running? C'est faire sport. Ah, sport. Ah, sport like that. You run. Ah, okay, good. او نقز نقز دركي نسكرك وتسكر على كلش. اعطينا حزوج بيرات سير حمادك. Good. Well, you drink. هيا كفز روحك. Allez, tu bois, hein? Allez. I drink too. You drink. Non, service. Ah, non, قلت لك service. I drink, you drink too. Ah, non, ما نسرنك. I drink a little beer. It's good. Drink, yeah. على خير عقلي. Allez, tu bois, tu bois. Tu bois encore. You drink too. Good. ما كل وقلتي له قلتي لي كلام. Why were you following me? Huh? Why were you running? Why were you following me? انت خاطيك انت او المرأة نتاع الباندية. Faut faire attention. Allez, c'est bon. Voilà. No. Good night. I'm leaving. You C'est go. parti? Yeah. Tiens. Ah, c'est bien fait, Joseph, qu'il est mort. C'est pas vrai. Ah. Inspecteur, Madame Watson راهي في البيت نتاعها. واش راك دير يا inspecteur؟ واتسون وين راه؟ أعوذ واتسون c'est pas la peine تحوس عليه. أعوذ هو ناس ملاح حرام. ناس ملاح. و l'enquête وين؟ خلاص l'enquête. راني ناخذ في l'apéritif، على تحب تبرتف معايا تبرتف. ما نشربش يلا. هيا امشي. هتسلكني يا؟ هتسلكني. Donne-moi du beurre, s'il vous plaît. Ah, madame, ça va. Madame du beurre. L'addition, s'il vous plaît. Madame. Alors راك عرفتي شكون تكون لك؟ معلوم يا inspecteur غير ما تخممش. Alors comme je te l'ai dit, les affaires vont mal. Il faut que je vois la fabrique de spaghettis. Tu m'as compris. Je suis. È meglio, guarda, guarda che bella, oh. Oh là là, mamma mia. Et je suis obligé de fondre la fabrique de spaghettis. Tu m'as compris. Tu m'as compris, oui ou non? Tiens, ah, voilà. Alors il continue. Assieds-toi, Emilio. Je te répète encore une fois. Je suis obligé de voir dans la fabrique de spaghettis. Je ne sais pas pourquoi. J'ai reçu un télégramme de mon cousin. Je dois partir. C'est une question d'honneur. بديت تريع ها؟ ريت البغلة نتاعك. Tu m'as pas compris, Emilio. Oh, Madame Watson. Buongiorno. Come va? Va bene. Vous ne m'avez pas reconnu, hein? Fanfan. On s'est rencontrés l'année passée ici. Et vous étiez avec votre mari, hein? Comment va-t-il? Il va très bien, merci. Très bien, très bien. Oh, excusez-moi, je vous présente ma cousin, Emilio. Travaille avec la tête, hein? Oh, che bella, che bella. Vous n'avez pas changé du tout, hein? Oh, pardon. Je m'excuse, vous ne m'avez pas présenté monsieur. Ah, c'est un ami de mon mari. Oh, enchanté, monsieur. Oui. Yes. Au revoir, hein. Buona noche. Oh, grazie. Merci. Au plaisir, hein. واش تكومونديو يا الخاوة؟ Sadie, you know that guy? It's possible. I can't really remember. Why do you ask me that? You're thinking about something in particular? No, it's not that. But look, in our situation, you've got to realize we can't take these risks. You're right, but don't panic. Everything is working well enough, no? You don't understand at all. Listen, what if that bloke really knows you? What do you suppose he's thinking about now? Listen, up to now, everything has been all right, and I don't see why it shouldn't go on. No, you don't understand at all. You don't know what you're talking about. Listen, I refuse to take these risks. There's no reason to stay here in Algeria. Look, let's go to Brazil. No. Brazil, it's impossible. This whole situation is getting out of hand. You don't understand at all. You're the one who wants me to have a false identity, but it's dangerous, and besides, there's no reason for it. The best thing for you to do is to go back and get a divorce. That way we can marry legally. There's no reason to hide behind these stupid masks anymore. No, I don't want to change anything. You know I want to stay with you, but it's not time to divorce yet. And what's more, it's better and wiser to be like husband and wife. When we get back home, we'll try to work things out. But now, and you know it, we have to stay together, right? Ladies and gentlemen, we hope you've passed a very interesting journey up to this time and that your stay in Matras was most agreeable. So Nature now wishes to show you the city of 1,000 couples, and today it's El Oued we'll visit. Only first, though, we'll visit Boussada, which has earned worldwide fame for its sand dunes and their majestic palm trees. درك رانا عارفين يا inspecteur اللي السيد اللي مع السيده واتسون ما راهوش واتسون الحقيقي. Bien sûr. Mais انا يتعين لي ونبعثوا حتى تيليغرام لسكوتلاند يارد، هاو هما يعطونا معلومات على واتسون الحقيقي. هذه شوفها يا inspecteur، على كل حال انا كلثوم راني فهمتها في كلش، قلت لها تعسهم، اذا العشيه جابت لنا خبر مليح راني فاهمك في كل شيء يا inspecteur، على خاطر l'affaire واتسون ولات scientifique. Scientifique هادي يا اخي، ماشي politique. لا يا inspecteur، scientifique معناتها قضيه علميه. او تسكر مليح العربيه انت. معلوم يا inspecteur. انا يتعين ليا ومعول حناره وتدي لي بلاصتي. وإلا حبيت ما يديولكش بلاصتك تعلم تقرا. Listen, those two guys I told you about are still behind us. Oh, listen, you're stupid. What? Every time you see a car behind us, you're sure they're after us. Well, that's right, it is. No, it's ridiculous. And what's more, the driver is sure he can get me. No. Listen, I don't like this at all. What do you want me to do? Something, anything. Oh, it's absurd. Really. Completely absurd. او داك ال dossier اللي عطانا ال directeur تاع سيدي فرجاوت عندك؟ ها؟ معلوم، راه في الفاليزه. وعلاش تستحاجوا؟ انا يتعين ليا وتزرب حتى الله تمينا وبالك تصيب l'adresse نتاع باتسون. ما كان لا يا inspecteur، l'adresse راهي في دماغي. Non، عاود l'adresse راهي. Allez. عاود l'adresse راهي في ال dossier. راني شاف عليها يا inspecteur. Allô Mister واتسون، Trafalgar Street 120 et 117، اسمح لي، لندن. واش قلت في هذه؟ Bon alors البوسطه الاولى وريتي واه نعملو حتى تيليغرام لسكوتلاند يارد. روح انت التليفون. او كله مسيو اكتب. ياك مسيو سكوتلاند يارد يرحم والديك، تبعت لنا حتى تيليغرام باش تعطينا حل المعلومات على الزوج نتاع الانجليز راهم يحقوا في ال vacances في l'Algérie. تقول له تعمل فينا حل مزيه وتعاوننا باش نعرفوا لازم الصحيح نتاعهم. خلاص inspecteur، خلينا ندام. لازم الصحيح نتاعهم. عاود واحد، عاود اسمو باتسون جيمس، عاود الاخر عاود روبير باتسون. وين نبعثوهم يا inspecteur؟ تبعت لسكوتلاند يارد، قلت لك مسيو سكوتلاند يارد. وهما وين يبعثوا لنا؟ عاود هما يبعثوا لنا ال notaire نتاع الكايد في بوسعاده. ايوا. ماذا بكم تلقاو يا عجوز تزوجوني؟ Bon inspecteur طاهر مستكلف ب les affaires نتاع القتيلات و l'apprenti نتاعو. نقعدوا بزاف في بوسعاده يا inspecteur؟ النهار سني هنايا. صح. تبعت لنا التليجرام هذا يرحم والديك. او لسكوتلاند يا لندرا. نعم. عندكم السخانه انتم هنا؟ ايه وقتها 64 دينار. 64 دينار؟ تغالي هذه 64 دينار. حتى كلامكم راه طويل. Alors نكس الهضره نكس. واش ينقص يا inspecteur؟ راه كلشي لاباس. ونكس الهضره هذيك نتاع l'apprenti. 60 دينار. هاكا خويا. مليح مليح. هذا ما كان. هذا ما كان. يرحم والديك. هذا والديك. على خير. الى مال. سكرنا على خير. سلامة. ابعثوا لي الصباط verni. تاع التليجرام 1500 تاع l'essence، 10000 تاع ال procès يا عبد الله، و4000 تاع restaurant. Non non restaurant ما خلصت والو، او صاحبي هو اللي عرضنا. صح، سامحني يا inspecteur، عرضك ليك، ولكن انا اللي خلصت. ونعلمك يا inspecteur ما زدت نخرج فرانك على حسب ما راني نشوف. الى طوالت الحالة ما نجيو نجوزو هاد les vacances حتى تهرد لي كاع الدراهم. هذا affaire internationale، t'es obligé نصرفو alors. على كل حال يا inspecteur، ولكن بشوية. وفي بالك يجاوبونا يا inspecteur télégramme؟ Bien sûr راهو يريبونديو. هي لو كان يطيحوا في يدينا يخلصوا التالي والبتري. سكوتلاند راهو toujours يريغلي l'affaire ات نتاعو. انا شفت حل نهار في الفيلم، الوقت اللي هو ال bandits وراح يتاكو حل بنكه. شفتوا يا inspecteur، كنا كيف كيف. كان ال inspecteur دخل في البنكه وحكموه، ولا جوان تاعو صدم وقال لهم قولي ما الله. Ça y est كومونسيت تفستي، الفيلم هذا ومازال ما لعبش بالكل. واش تقول يا inspecteur؟ مازال الطريق طويلة. ومازالت لنا حل 100 كيلومتر بيتعت. شوف شو ديك الحطه يا الله. هذا البحر نتاع الرمل، هذا دوك بالكل الموجات. وحنا البابور. هيا بدات السمش تضربك للراس. راني نخزر في الكيد يا inspecteur. شنو الكيد؟ هايلك ما راكش تشوف فيها. انا سيد وسيده واتسل اللي ما رانيش نشوفهم. عاود زادو كام هنا. وين راهم؟ متقاعدين في الشوكة اللي هيك. Inspecteur. صح. تحطها. ليش كون عطاك الورقة هذه؟ Guide يا inspecteur. واش كاين مكتوب في الورقة؟ هيا تقعد. خليني نقرا يا inspecteur. تكرهنا انت. Allez تقعد، ما عنديش الوقت نفهمك. Allez استنى الدعوة حلال. ترى يستناو في عند البلاد. يا خسارة. واش قال في ال car؟ قالت لك قلنا الوقت اللي احنا عندنا نتبعوا في ال car. Madame واتسون هو الوقت اللي لحقت عملت حتى التليفون l'Angleterre، هذا هو ال numéro. واش العمل دوقا يا inspecteur؟ ريت اللي وريتيهم tout de suite. ما تقلقش ما تقلقش. كيفاش نلقيو عليه القبض وحنا ما راناش عارفين اذا هو المجرم؟ هذا انا شكيت فيه، انا ريتيوه بيسيتو. القضية راهي في المكتوب. اسمح لي دقيقة. ليش راك تخدم انت؟ Allô la réception، اعطيني RAT 6610 لندن. L'Angleterre. كيف كيف يا inspecteur، l'Angleterre ولندن كيف كيف. Je compterai jusqu'à 2. Au moment où je dirai 3, c'est naturellement Linda qui fera son apparition à ce 3. Cette permutation de personnes se fera En une fraction de seconde, je vais choisir une personne dans l'assistance. Vous, monsieur, par exemple. No, I'm sorry, but I don't. Oh, I don't want to. No, let's Ici, conseillez-le, madame. Allons, allons, venez, monsieur. N'hésitez pas, voyons. It should be fun. Monsieur, s'il vous plaît. Voulez-vous vous mettre à l'intérieur? Merci. Eh bien, monsieur, si vous voulez bien nous tendre vos poignets maintenant, nous allons vous emprisonner avec les cadenas, n'est-ce pas? Et je compte sur vous, monsieur, pour faire une très belle apparition au moment où Linda va compter jusqu'à deux. C'est vous qui direz trois. Au même titre que je l'ai dit tout à l'heure. Vous vous rappelez? Veuillez vous asseoir maintenant, monsieur. Très bien. Ah, hello, Mr. Watson. Yes. هتديسكتي معاه. هاك ديسكتي. ايه وعلاش تقطعني وكنت راسي؟ Hello, Mr. Watson. I want كيفاه؟ ترتاح. ايه رانا جاي. خلاص. كنتم قالت حطوه بالخف. الانجليزي دخل في الصندوق نتاع السحار، دوق السحار عليه ويهرب لنا. وانت كنت ديسكتي مع كلثوم ولا مع l'Angleterre؟ مع l'Angleterre ومن بعد مع كلثوم ومن بعد رجعت مع l'Angleterre، وكي نحيت لي التليفون الخيوط راحوا تخلطوا. يا خويا عندك حل في كرة تتكابل بها وأنا ما فهمتكش. هيا نوض يرحم والديك تبعني نوض. Eh bien, madame, vous venez de voir, comme tout le monde, que nous avons enfermé monsieur à l'intérieur de la malle. Il est enchaîné. La malle est cordée, cadenassée. Maintenant, Linda va ouvrir sa cabine. Et nous allons isoler cette malle à l'intérieur de la cabine comme ceci, n'est-ce pas? Elle va monter sur la malle et elle va compter jusqu'à trois. Pardon, jusqu'à deux. C'est à ce moment que monsieur va faire son extraordinaire apparition. Attention! 1, 2. Eh bien, mesdames, messieurs, je crois que monsieur n'a pas su se relever tout de suite. Il n'a pas compris exactement ce qu'il fallait. Nous allons donc l'aider à sortir de cette malle, n'est-ce pas? Et puis... يا صورة وثقيلة وشبعت عم والحم. يا لطيف. Attention تتلك عليا. وين تغلق عليك؟ اي قلبتني. ارفد شوية مليح. سي محمد اعطيني حق زمان يرحم والديك عليك. اي وين دايرين هذا الصندوق؟ اهو عندنا هناك، قلت لك اعطينا coup de main. allez. اي شوية. كلا يا inspecteur. أرد بالك الفوتي. نحل عليها inspecteur. هنا ما تحل والو. ها؟ لكن ولو كان يموت بالغمه. ايه لا ما يموتش ما والو. واش العمل؟ اكل علينا هذا انت. Alors تكتب لنا l'adresse هنا ونبعثوه colis لسيد ال commissaire. ما رانيش نسمع فيه يتنفس. وقيلة مات يا inspecteur. تنفس c'est pas la peine تقطع النفس انا فكت لك. شفتهم كي دخلوا الصندوق؟ ايه صح. ردوا لي الصندوق نتاعي. ليش راك تقول انت؟ ردوا لي الصندوق نتاعي. راح تلعب على روحك وما عندنا حتى صندوق هنا، انت وكيلا ça va pas. سمعوني مليح، اديو الصندوق اذا حبيتوا بصح ردوا لي المرأة. اسمع، راح ترقد على روحك ها؟ ما عندنا حتى مرأة. هما لا راكم تنوا عليها. تك ولا قاعدة ورحت فيها ولا باس؟ نحلوا له يا inspecteur يتنفس شوية. انا ما تدبرش عليا انت، تليفون. ريحك قاعد هنا. الو. واش راه يقول؟ Pronto, pronto. Sono signore Spina del Milano. E desiderar parlare con il signor Watson. Grazie, grazie. قال لك راح يصيد في l'Afrique. اسمعوا انتوما، لو كان ما تردوليش المرأة ندير فيكم ثورة. او تاتاتك نخرج نصيحة صريحة تاع الكلاب. اسمع انت راك تحوس على الشكلة لا وكيلة. اسمعوا، العبوا بكل شيء غير المرأة ما تلعبوش بها. هيا حلوا الباب هيا. عندهم على inspecteur. راهو يشارجي فيها، واش نعملو؟ افتح الباب نديسكيتي معاه. انا انت ما تخليناش. ولوا لا حبستم. وهذا واش باش الصندوق نتاعي ربيعكم انتم يدوا للمرأة لو كان ماشي شوية ولي اللور. ها شد هكذا. لا لا عطيلو ليه. شد هكذا. قلت لك عطيلو ليه. الو شد هكذا. هاو تعاونوا تعاونوا. ما قال لي والو يا inspecteur، خليه يدبر راسو. اجبد من هنا حبيله. هاك اجبد. هاك خف ليا، خف خف. هاك انت شد انت المكحله نتاعك. هات هنا. Oh c'est pas la peine تتنيرفا. ولي النار. وهذه ماهيش مرتي هذه؟ واتسون وين راهو؟ حنوني شكون هذو؟ inspecteur طاهر مستكلف ب les affaires نتاع التيلات و les affaires. ارواح انت و les affaires نتاع les mineurs و les affaires نتاع الفرق. وانا المعلم تاعو. اسمح لي، واقيلا ما زلت لنا بيت، لازم لك زوج بناك ولا بنك؟ انا عطيني الشمبره وحدي. وعلاش يا inspecteur؟ وانا انت تروح تبات برا وباش تعس. واش نعس الزواوش؟ انا تعس السراكين الوقت اللي هربوا في الليل. ميرسي. راح طلع لي الفاليزات للشمبره يرحم والديك. من فضلك تعمر la fiche. Non non c'est pas la peine، نزل نعمر في لافيشات انا. ولكن القانون يا سيدي. ايه يا خويا يرحم والديك اعطيني بيت وحدي. سمعت صاحبك قال لك روح بات في الكروسه، روح بات في الكروسه. Hello, Michael. What have you done? No, don't move. Those two guys I told you about are at the front desk. Perfect. I'll see you in 5 minutes. Shit! Then you take care of them. L'apprenti! Oh l'apprenti! أو تزير روحك راك تزح الحلوف ها؟ L'apprenti! What's happening? I'm fed up with this hotel. There's no way to sleep in peace. Encore toi! Allez, تيدور، inspecteur طاهر. Mais tiens donc! جاتك باطسونه وما تهناش. ها لازم نردوا بالنا يا inspecteur، ما تنساش لقيت قالنا باللي راه معولين يفريو القضية في عنبة. فين راك رايح انت؟ راني رايح وين انت ما تندمش تروح في بلاصتي. ولكن شطحة يا inspecteur. ما راك تنسى l'enquête نتاعك يا inspecteur، ما ننساهاش ورانا en vacances. اوت لو مدام باتسون او تعشق فيا. ما غيرش يا inspecteur، لو كان انا منك نعرضها تشطح ونهضرها. mais ما نعرفش نشطح. ما لا تسمح لي انا نشطحها ونهضرها. اقعد اقعد اقعد. او انا نشطح. يلا. Voyagez souvent, non? Touriste, avec l'apprenti. Oui, je connais l'apprenti. Ah, tu connais les petits. Le petit, oui. Mon mari, il aime beaucoup marcher la nuit. Alors il est parti se promener. Il va revenir. Soit tu restes tout seul ici. Vous n'allez pas partir tout de suite quand même. Vous allez rester, hein? C'est boire champagne? Champagne? Oui, d'accord. Alors je vais chercher moi. Non, c'est pas la peine, il y en a ici. Téléphone. Excusez-moi. Hello? Look, I'll finish off Bob right away. No, he's here. Yes. Don't be a little idiot. He's got to be there so we can move. Right. I'm going tomorrow. No. Don't move. I'm coming. Champagne? L'apprenti! Hier kann man nicht mal schlafen hier? Qu'est-ce que c'est? Ist das ein Hotel oder ein Schweinestall? Y en a pas tournevis? Ich habe keinen Schraubenzieher. Es ist offen. Allez, راح ترقد على روحك. Oh. Komm hier, die Tür ist doch offen. Get going. Get in there. You stupid bitch! What the fuck are you doing? Are you insane and with him? The son of a bitch is you. What did I do? What are you doing? Explain this for Christ's sake. Now tell me I want to know. You stupid bitch! I have nothing to say. I will. Michael, get out quick. راك تفوتيت. I didn't do anything. Honest, I didn't do anything. اهو المعين تاعك يا inspecteur. هيا واحد الخدع. ريتي ريتي ريتي. انت تخدم الفاليزه نتاعك وتطبق للجزائر ها؟ وعلاش يا inspecteur واش عملت؟ فانا مدام بارسون والصاحب نتاعها كي هربوا في الليل تبعتهم. على ديدوش ما ريتيتهمش. ما قدرتش يا inspecteur، دخلوا لتونس. انا والله قريتيت هو. بارك الله فيك يا inspecteur، هاي بدات تزير عليهم الحالة. هيا تبعني نلحقوهم لتونس. هذاك ما بقى لنا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شبيكم؟ راكم en panne؟ Bien sûr حنا en panne وانت دي شكون دخلك mécanicien؟ لا انا مانيش mécanicien، اما نقدر نجم نعمل لكم حاجة، نصلحها لكم. ترى نشوف سامحني. فيها l'essence معلوم تقدر تدينا حتى لتونس. اما لا هذه حاجة خفيفة، هذه ما فيها حتى شيء، هذه ما تخافوش. استنى، ما تعرفوا كيفاه توا انا نركب وانتم تدزوني. سامحني. ايو اودي شكون راك تخدم تمينا؟ مليح توا تحب تمشي الطوموبيل ولا لا؟ تحب تمشي ولا لا؟ Bien sûr عاود نحبو تمشي. ما لا عمل عليا مزية، امشي من تالي ودزوها. توا تمشي الموتور شي ما فيه، بالعربية شي ما فيه. يلا. اي طبع. بارك الله فيها. تناضت صح؟ معلوم. عاود هذا ماكسيان نتاع الصح. من غير شك. سي محمد. اي اي واه واقيلا عملها بينا يا inspecteur. انا تسيب لي جيري يولي وتخلى الباليزات تاعو هنا. ما نقدرش يولي. ليش كون قال لك ما يوليش انت؟ على حسب ما اشوف ما يوليش. على كل حال ما عنده وين يروح. والاخر يا inspecteur ما يهديكش ربي، ما تعاونيش بالفاليزات. عاد انا ما نعاونكش، تدبر راسك وحدك. Oui c'est comme ça. اما لا انا ما نرفدش الفاليزات الاخرين. وتوالم كاين بومبا. ايا ما تتمسخرش. والله ماني بصح. وانت شكون اللي حط بومبا هنا؟ وراني عارف. اسمع يا inspecteur، انت انسان معروف والصح الصح، ما عندي ثقة في حتى واحد. يا لوردي شكون خدم؟ ما رانيش عارف يا inspecteur. على كل حال لو كان تاخذ رايي نحلوا الفاليزات ونشوفوا واش كاين تما. Alors تروح تفتحهم. تروحش تفتح انت؟ هادي خدمة l'apprenti هادي. لا يا inspecteur، صح. Alors انت aussi حبيت تقتلني. لا يا inspecteur. هاني تروح يرحم والديك. روح بالك. روح ما دخلك فيا انا، روح رد بالك. بالك روح لهيه. Inspecteur، قول سيدي ال commissaire باللي l'apprenti مات en mission. او تخاطيك او تراني كله. افتح. C'est pas la peine تتبعني انت يرحم والديك. هاو تروح تخدم السطوب وحدك. حكاية بيبيط، راني في تونس ونعمل واش نحب. انا ما تمشيش معايا. Inspecteur، الفيلوات او تاع الخدامين، او ترد بالك يشوفونا. هيا تبعني. واش هذاك مليح؟ ما فيهش الفرانات، شوف لي حل ال vélo تاع ال course. دبر راسك. شوف حل ال vélo اللي فيه الكاسكروت. allez. استناني. هيا كفز روحك. ايه بعد لعبنا كويس مشيت رقدت. ايه وذا بيه نسمع بالمرأة. قوم يا شنيتي، قوم شبيك يا بنتي؟ لقيتها مفجوعة. قالت لي نسمع في وجهي تكلم هنا ضربة فرد. اي وذا به نخرج نجري نشوف. شو لقيت؟ ما لقيت شيء. شو الوقت تقريبا وقتها؟ تقريبا ماضي ساعة. ايش تخرب؟ كيما العادة روحت على روحي، غسلت طرفي، توضيت، صليت، منها تعشيت، عملت قهوة وشديت الفريش، أنا وخدوجة. أنا في خطاية النوم في المنامة السابعة ونسمع في ضربة وجه، خرجت نجري. شو لقيت؟ شيء ما لقيت. والوقت شنو تقريبا؟ ماضي ثلاثة. لا يا سيدي ماضي لا يا سيدي ماضي ثلاثة. ما كذبتش مرتي أنا. لا كذب مرتك. توا شوف العملة عملتها، توا العملة عملتها. ماشي. مية الانجليزي ما قتلته. انا دوك نروحوا للسوق نبيعوا الفيلوات ونشرو حق الكروسه. ها واش الفيلوات مسروقين تحب نبيعوهم؟ واش حبيتي تديونا للحبس؟ هادو ما يسرقوا لنا الكروسه نتاعنا. ماشي كيف كيف يا inspecteur، دوك نروحوا نشوفوا وين تسكن الحاجة وهي تدبر راسها. انتوما من la police. ديروا course معنا. La course واش وراي؟ D'accord، حضر روحك. نرد بالك يفوتونا. خطيك تعس هذاك وانا نحس هدايا. لا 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 انت تنفيذ وجهك انا ندخل الاول. تاكل التفاح. عشقني بربي هاد الترينو هذا يلحق سيدي بوسعيد بالمجد يا حوالك للناس خير. انا استبعدكم يا سيدي. صحيح او بنت ليلة مع الدجاجة وصبحت سكاكي. لا يهديك. Allez تروحوا تلعبوا allez. هاي هاي يا خاف. يا سي اسكت. واش كاين inspecteur؟ تسمعني وتشوف. سيد علي. يا ولدي شكونك انت؟ Non non دي شكون انا؟ تتكلم انت شكونك؟ Non حتى تكون لي دي شكون انا. يرحم والديك خليني نخدم على روحي. سلاح يديك ساعة خليني نشوفك شكون. يه يه يا مرحبا يا مرحبا، زارتنا البركة، أهلا وسهلا بيك، تشرفنا. بص l'apprenti نتاعي بص. يه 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 وسهلا يا مرحبا، شرفتونا يا سيدي، مرحبا بكم. Merci merci. زارتنا البركة. او راك تبيع في la glace؟ اوه حاجة خارقة. مليحة la glace نتاعك. حاجة خارقة للعادة. يا سيدي اتفضل، حاجة من أبن ما يمكن تعمل. يا سيدي تفضل. Non non تعطي تعطيها l'apprenti. تفضل. يا سيدي وعندك حاجة من glace. يا سلام سلم سلام سلم. تفضل. اوه شحال يحب يبوس. كي عايشه البواسه نتاعنا. واش راهي الحاجة؟ لاباس، سال عليك الخير. اسمع ايش شدهوني ورد بالك يحصلوك ال cornet بزوز دورو، فهمتني ولا لا؟ يا سيدي للدار توا، للدار. يا سيدي يا مرحبا. تحفونه الله يسلمك، الله يعينك يا تحفونه. ايش قولك يا تحفونه هذه؟ انا وكيلات نقعد نتزوج هنا. وانا قال يا inspecteur. تاتي غير نحيها من بالك انت. اعطيني شريبه انا. هاي هذه كنت باش نتزوجها انا، لكن بوها وامها ما حبوش يعطيوها لي. عندهم الحق، ماشي ال figure نتاعك. علي ما هيا خدنا. حاجة يا حاجة. نعم، وانت باقي تعيط شبيك؟ شوف شكون اللي جبت لك. L'inspecteur الطاهري l'apprenti زاده. مرحبا مرحبا. اش راكم بخير؟ انا راني لاباس. Non non ماناش لاباس. وو لطفا لا يقدر. هيا يطلعوا ساعة، هيا يطلعوا في ساعة. الفطور حاضر وكل شيء حاضر، تو من بعد نتفاهموا. تفضلوا ويا. مليحة الشوربة نتاعك. صحة صحة. هذه ما هي الصبه وما هي الشوربة، اسمها حلالم. يزوز كنت انت. اش عندك ما تحكي لنا عاد يا سي تحت؟ ما عندي ما نحكي لك، أزرو كان عرفت تحكي ربي ما نجي. شنو الهضرة اللي تقول فيها؟ عاود ما كان حتى هضره. عاود انا غدوه ن commencer l'enquête نتاعي puis c'est tout. L'enquête؟ باش تعمل بيها l'enquête؟ عاود ما دخلك انت. خالتي الحاجة. يا خالي اسكت. تفضل يا سيدي. هذا الشيء وقع على السيارة ديالنا. السيارة نتاعكم؟ شبيها السيارة نتاعكم؟ شنو وقع لها؟ عاود تسرقوها. الله الله اكبر. عاود انا ما كانش واحد تكلخ لي هنا، mais الوقت اللي نلحق هنا عاود يكلخوا لي ويسرقوا لي الكروسه نتاعي. ما تعرفش شكون اللي سرقها؟ عاود شكون يعرف؟ عاود حنا الوقت اللي طحنا من بعد. عاود انا الراجل وقال لي عاود انا ما كنتش. ايوا واش عمل من بعد؟ من بعد صار هاي ها انت دوك نضربك بفرشيطه. ها عاود حنا بقينا نتبعو ال voiture démarrat. عاود تسقمها مليحة. دوا هرب له بالكروسه وقال سقمها مليحة. ما تخافش انا هون. عاود انا وسي راني هنا. قل لي بربي عملت شي plainte؟ الواش عملت ال plainte؟ عمل باش يلقاو له السيارة نتاعو. لا لا السيارة نتاعو ما تخافش، انا نلقاها له. اقل اعطيني ارشادات ومعلومات على السيارة نتاعك. شنو نوع السيارة؟ عاود 403. عاود عندها الابيض وعاود عندها الاحمر وعاود مزوقه بالكل. Technicolor. الرقم نتاعها؟ الرقم 873 AN. 73 AN. AN. تهنى. كيفاش باش تلقاها له توا؟ اسكت انت، حاجة ما تعنيكش. تمشيش تعمل العمل، رد بالك وحل عينك، خليناش في الحشمة. الله خير عاد، انت تعرف خوك capable وعنده المخ. تليفوني والفاتوره نتاعي كون نصيبها. يا تو نعملوا تليفون، انا جينا للبوسطه. بروح. اشنو؟ فانو l'apprenti نتاعي. توا كان بحذانا. عطوا لهم فرقص عليه. برا برا برا. اوسي عليك. واه. هاي فوتك كان. اسمع رد بالك. مليح. فين راح هذا؟ وين نعرف عليه انا كان بحذانا توا. اودي c'est bon. لا لا ما تخافش توا يلقاه ويجيبه. اسمع يا وليدي، نحبوا نعملوا تليفون للجزائر على خاطر سي طاهر سرقوا له. واه شبيك؟ ça y est انت وليتي اوتكي l'apprenti نتاعي. عليه؟ ايوا زاد على ديت واش دخلوا هذا تحكي له انت وتقول له ما باش يفهمك. انا زاد يعمل تليفوني بسيتو. باهي اي. شنو ال numéro؟ 66 66 66. اقعدوا شوية غادي تو نعيط لكم. أو يا اخي ما يبطاش علينا. لا توا في ساعة يعيط لنا. أو انا عندي هضره بزاف مع سيد ال commissaire. باهي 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 توا يعيط لنا. Non non ال cabine تاعنا هذه. This is cabin 5. I was called cabin 5. Non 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 تروح ال cabine وقت اخرى يا اخي مالك. ايجا يا ولدي توا يعيط لنا هو يعطينا واحدة من هوني من هوني. Non non تروح كان يجوانا. لا ما يعطينا واحدة اخرى. ايجا عايش ولدي ايجا قعدي. ردي بالك يجوانا. لا لا هاني رده بالي تو نعس عليها. أو تقول شي رانا قاعدين نفطروا لي. الجزائر عدد 4. أو تلينا. أرواح انت. الو. الله يبارك. الو. الو inspecteur الطاهر على بالي. أو تراني في تونس. عاود انت عندك خبر سيد ال commissaire؟ عاود انا راني نميني في l'enquête. Bien sûr سيد ال commissaire. الكي ودني كنت عاود عندي هضره مع سيد ال commissaire. سيد ال commissaire عاود الانكليزي هذاك عاود لقيتو مقتول في تونس. Mais راني نتبع في l'enquête. سيد ال commissaire عم تسرقوا لي الفاتورة نتاعي. Bien sûr سيد ال commissaire. عاود دوك نفوت لك الحاجة. Allez سيد ال commissaire حبيت discuter معاك. الو الو. اهلا وسهلا مرحبا. شنو احوالكم الكل؟ لاباس؟ بخير؟ نفوت الجزائر. الو. قلبت عليه تونس كاملة ما لقيتوش. انت تروح للبحر وتصيبو ناشف انت. الو سيد ال commissaire عاود l'apprenti aussi عاود زادو سركوه لي. Alors دي شكون ندير؟ ميرسي سيد ال commissaire. سيد ال commissaire التليفون عاود انت تخلصو، عاود عندك خبر عاود انا راني مزلوط. هيا تبقى على خير سيد ال commissaire. تبقى على خير. انا نروحو نديبوزو plainte في ال commissariat. هيا نمشي هيا هيا هيا. هيا خالد. ها هو نزل بسكليتات نتاع الخدامة نتاع الهنشير وجبت بهم في تونس. ماشي انا يا صاحبي. وين هو صاحبك هذا؟ مانيش عارف، ماذا بكم تحوسوا عليه؟ هذا اللي اعطاكم البسكليتات؟ نعم. قوموا روحوا. تحرك فيك. ما نجمش نعرف انت منين؟ من الجزائر. جزائري ولابس لباس تونسي، معناها تحب تغير روحك. باهي تونس ثبتوا هذا. هات بلا لا. هو باقي مصمم اللي انت ما سرقتش بسكليتات. راني نقول لكم الصباح بلي ما سرقتش البيروات. شنو احوالك؟ عايشك يبارك عايشك. السلام عليكم. مخزية جيتك. عايشك بارك الله. اوه انت شكون راك تخدم هنا انت؟ راني نخدم هنا. انت تمد البيروات للدراري وانا نحصل وتقول لي واش راني ندير؟ واه هكا الناس يعملوا سي commissaire، ناس جاو ضياف تحطهم في الحبس، عيب والله عيب. ماني فاهم شيء راني يا حاج. يا سيدي هاو نفهمك كيفاش. inspecteur الطاهر مستكلف ب les affaires ات نتاع الكتينات و les affaires ات نتاع السركات. ولا المعين نتاعو. Non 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 non، هاو هذا ما نعرفو ما يعرفني. يلا فهمني شنو الحكاية. يا سيدي هاني توا نفهم. هذا سي خلصي الحاجة عاود نهضروا بالكلام وتخليني انا نتفاهم مع سي ال commissaire. تكلم تكلم هاي باهي. Bon alors الوقت اللي عاود انا دخلت لتونس وسرقوا لي 403 نتاعي. 403 تاعك؟ اسمع اسمع، ما تنساش اللي شاركين فيها في زوج. انت بربي اسكت. اسمع راني نتكلم مع صاحبي. هيا زم فمك انت. Alors عملت تليفون لسيد ال commissaire نتاعنا، او هو كان لي روح شوف سيد ال commissaire نتاعهم. Alors عاود انا جيت نتفاهم معاك. يلا الحاج سامحني ياسر، نهارين راهو ياسر كثرة السرقة نتاع الكرام. يا سي طاهر انا تو نعمل مجهودي باش نلقى كرهبتك في قربه. ميرسي سيد ال commissaire. بارك الله فيك عايشك. قولي سي طاهر 403. اي نعم 403 مدهونه بيضاء ومزوزقه بالبرتقاني، نمروها يا سيدي 873. سكتاش تحب تدخل روحك انت؟ وانا اش قلت يا inspecteur؟ يا اضرب لنا حط في الضوء يرحم والديك. اي عندك الحق. هذا ال matricule نتاعك قدام سيد ال commissaire. شو matricule قدام؟ كيف قدام ولا التالي؟ صرات سيد ال commissaire. Alors نتكل عليك. ها؟ بالا راس احنا نروحوا. نروحوا مع بعض inspecteur. Non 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 non، انت تقعد هنا وحتى نتموا ال vacances نتاعنا ونجي نديك. سيد ال commissaire زير له شوية البولونات نتاعو. هيا تبكلنا على خير. ولا او شحال ملاح les vacances. سي ال commissaire جبت حوايج قضايا. ها؟ تقدير. تفضل حوايج. هو موقع موظف عندي جاوني ليا عاد سايبه يمشي معايا وقت اللي حاجتك بيجي. سامحني يا حاج ما ندورش عليك، ما تعرف الشيف وصلني عليه هذا الكلام. هو شنو؟ هو يا سي عبد الرسول وانا خلص. يعيش ولدي فضلك براس الاولاد خذ بخاطر ما عندكش ثقة فيا. اوه لا عندي ثقة فيك الله يبارك فيك، نتحمل انا المسؤولية. يعيشك بارك الله فيك ان شاء الله راحت الاولاد. عايز اوصلك مرة اخرى. ها؟ Bien sûr ذاتي عندنا بزاف وما شفناهاش. الحمد لله الحمد لله يا ربي اللي لقيناها. Inspecteur حوسوا عليها شوية. ها ندوروا في الشوط. Ça y est commencez انتي. ان شاء الله يسركوها وتزاكدا تتهناو. لطف لطف ان شاء الله ان شاء الله. هيا زم فمك انت لو كان تاخذ رايه تروح تبيع الكريم نتاعك. ها؟ ومحليها كروستكم. عندك البنتوره خالتي الحاجة. اسمع انا داخل. هيا راح تبنتر في بلاصتك، دي شكون راك تخدم هنا؟ انا خلصت هنايا. واش قلت inspecteur؟ ولا تعروسه؟ ها؟ هكذا ما يعرفوهاش، دي شكون رايك علاش؟ حلوة حلوة. مع من يلعبوا. Inspecteur نغسل لك الموتور. انا ما تغسل والو انت. تقعد هنا تعسل الفاتورة وحتى نجو. هيا. هفت البيت. Inspecteur قال لي عس على الطوموبيل. ما نحضركم في الكسكروت باش تاكلوا في الشط. Merci merci. الفاتورة انا سبقتها وقلت ما تزيدوش يستشعر. الحمد لله. اتبدل. Non، راك تتمسخر. والله ما راني نتمسخر inspecteur. اش فما زاد، اش فما؟ زادوا سرقوا لنا الفاتورة. لا يا غدا استنى نجي معاك. شفت زادوا كلخونا، ما ينفع حتى تبيغ يا inspecteur، هادو راهم معولين علينا وخلاص. وعلى وينو؟ تاع اللي سرقوهم مع الفاتورة. اسمع اسمع inspecteur، نولي ولد الجزائر هذا ما كان. لا لا انت هنا يموت كاسي، انا ما يخوفني حتى واحد. ريت لنا بكي نتاعك رحمتك انت يا او انا وليتك ما يهمنيش، الفاتورة نتاعي هي اللي تهمني. هيا تبعوني. شفتي وليدك شكون يخدم؟ واش عنده عمل؟ ما عمل شيء. اهبط اهبط. نعمل manœuvre. ما كان حتى manœuvre، هبط نعلم ال figurant تاعك. شوية عاد شوية عاد فيك الساعة الولد. ليش كنت حبيت تضربي انت؟ نعرف ليش inspecteur. طيب عاود انت حبيت تحامي معاهم، راني فهمت. او ما عندي ما قلت. تراك طالع انت باش تركب. حتى واحد ما يركب، قبل كل تروحوا تمشوا. حبيتوا تركبوا، نوريكم الا تركبوا انا. طبس مين انت؟ ايه تروح تعوم ليك او خير من اللي نكسر لك راسك انت؟ او لو كان نجي لتمينا وتولي كبير. ها؟ شاو. Alors راك تحوس على les histoires انت؟ ها؟ ردنا ودنا وراح تنوضنا باكا، ردنا. هذا ردنا. الله اكبر. وفين تصبت مينا هذاك؟ او انا ما نعرفش نعوم. ما تعرفش ما تعرفش. ايه ما تعرفش تعوم. ايه تسمينا الله راك راسك. يا ربي مش اضطريت يا ربي. انا ما نعرفش نعوم. شوف inspecteur السيارة اول انا ما فهمت والو. وال peinture ما نديرش نشارجها. inspecteur هذيك حاجة اخرى. تاخذوا رايي نبيعوها ونقسموا فلوسها مع بعضنا. ايوه والله. او احنا في بلادنا نقولوا الدجاجة تولد وسرزوكا ودي يوجعوا راسو. L'appareil راه واجد انت. واجدة. اليوم il faut نقبضوا السراك هذا. هاي. سيدي نبقاو هنا. عندنا ساعتين وحنا نستناو وحتى واحد ما جاي يسرقها. انا اللي ما فهمتوش. الطوموبيل تسرقت وعملتوا plainte ولقيتوها توا جايبينها باش تسرق مرة اخرى. سكتنا انت وانت ما راك فاهم والو. او الوقت اللي يسرقوا الفاتورة l'appareil sonne. ما تعرفش مسعوده مرجليه كل رفاي. تحب نسيلك؟ لا لا ما تسيي والو، تخليها هكذا. واحد يدور على الطوموبيل. وقت وقتاش تصوني. Alors وقتاش تصوني؟ لما يحل الباب تصوني. Mais عاود l'appareil نتاعك عاود ما صوناش. اسكت دوك تصوني. عاود ما عندك فين تروح، عاود مسعودة تصوني. عاود l'appareil هذا عاود مخدوم كيما انت، عاود ما يصوني ما والو. راهي تمشي يا inspecteur. ايوا راهي تصوني يا inspecteur. allez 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 عاوني انت. استنى بالعقل. Inspecteur اسمع. ايش يحب يقول هذا؟ يحب يقول هنا. Alors فرات. هي الخرافة، شنو هي الخرافة هذه؟ طوموبيل باش تدخل في عمارة وتطلع في الدروج. واش فيك انت؟ واش بيك؟ شيء ما بيا، شنو اللي شبيني؟ احنا نتبعوا l'appareil، l'appareil كالته هنا ندخلوا هنا. تبع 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 تبع. Inspecteur انا نسمع في صوت. هذا الطلياني اراه يهدم. هاي جاوبته. اوهو او قلت لك نتبعوا l'appareil. واش راك تشوف inspecteur؟ عاود راني نشوف في مدام باتسر راهي discuter مع زوج. او I have to go away just now, tonight, because it's very dangerous for me to stay here. Non è possibile immediatamente, bisogna aspettare 24 ore. No, please, I don't understand Italiano. Don't you speak English? Compris un peu anglais, All oui, right, oui. then, we'll speak in French. Oui, il faut que j'avertisse mes amis, n'est-ce pas? Vous avez oublié comment j'ai pu éliminer votre ami, non? I won't hein? forget it. Voilà Julot, il l'a débarrassé immédiatement. Hein? ما تنساش اللي انا اللي قتلت واتسون. ولازم تصبري، تصبري اسمع 24 ساعة. قتلوا لازمني نروح. اي كفز روحك كل سيد ال commissaire عاود هذاك اللي قتل الانجليزي عاود هنا. هيا كفز. شكون الانجليزي؟ عاود هادي ما دخلك. هيا دخلني. هيا راح يرحم مالديك. allez عاود كداش صامت هذا. It's too long, too long. Ecco tua. La gueule. Bon, ça suffit. Alors عاد لو كان ماشي انا ما تقبضوهمش. شنو هو؟ انا اللي جبت ال commissaire. هيا انت طبس من عزم فمك لو ما نضربك بدبزه ونردك خمسة. عاد ماشي انا اللي قلت لك روح قول سيد ال commissaire. انا اللي قلت. اسكت عليا. مش عاود ندخل. Alors ريتي. اللامبان تاع ال danger وكلشي علت. مالا رانا في الطريق المليحه. تبعني يا سكر. بانسي بانسي. تبع تبع تبع. السكر الحق خف. اسمع انا هنا حبست. او راح نضرب طلة رجعتو هنا. اسمع بالك بالعقل. بالك طيح. واش راك تشوف هالسكر؟ اسمع inspecteur. قداش من مرة توا تعمل لي في عمايل كيف هذه؟ قلت لكم ما عادش تسرقوا السيارة هذه بالكل، وما عادش يجيبوها لهوني، ما عادش نحب نشوفها بالكل. انا عجبتني كهرباء sport، قلت خلينا نجيبها هوني. ايش فيها ما عجبتكش انت؟ لا حواس. Alors تزول خبيت. معلوم انا تسبهم خالي. تو تمشي الرابح، هو يقول لك فين تهزها، يلا. تاك الحلو في سرك مع السارك وتيبكي مع مور الدار. لا حتى الحاجة راهي معاهم. Bien sûr راهو تكون معاهم. نروحوا نلقيو القبض عليهم. لا لا حتى نخدموا l'enquête نتاعنا مليح. قبل نطلع انا الاول. هيا خذ روحك كيفاش؟ استنى. خلي باش نخليوها خلي. هذا ما يكون حاضرين، يكون حاضرين. ردوا بالكم ادوها مليح، فهمت؟ حاضرين. السيارة هذه والسيارة هذه والسيارة هذه بعثوهم في ساعة، فهمت ولا لا؟ يا جماعة يوريني الأخرين، وين؟ في كراج الغمة هنايا قعدت انت هنا نضرب طلاق. اوه ايه cosa fare qua؟ يا مرحبا راسي. اخرج اخرج وباك بينا. Cosa fare qua؟ ديشكو قال لك؟ قال لي واش راكم ديروا هنا؟ كل هذا ما دخلك انت. ومن بعد نقول هذا italiano. Italiano. Milano, Genova, Napolitano. Napolitano, mamma mia! Ma cosa? Mafiosi. Io sono marinaio. Dove siamo? Sulla nave, capito? Sulla nave? انا فوق بابور يا inspecteur. تعمل بابور تعمل. اسمع اسمع. Dove andare? Andiamo sul comandante, vai, presto, va, andiamo. عارف نروح عند ال commandant. انا ال commandant ما نعرفوش انا. يا ودي نروح بس. Andiamo. سير سير سير. Aspettate qui. Che succede? Comandante, sono trovato due clandestini. Dove l'ha trovato? Sul garage. Allora, viaggiate clandestinamente? Oui, monsieur. واش حبيت بسينا inspecteur. Mandatelo in garage. Bene. Excusez, comandante. Tu aspettami fuori. Lasciatemi spiegare. Inspecteur تاع مستكلف ب les affaires نتاع قتيلات و les affaires نتاع السرقات و les affaires Ma che نتاع. cosa dice tuo amico? Parla arabo comandante. Oui كلها احنا عرب. اسكت علينا خليني نتفاهم معاه. Comandante, ecco siamo dei poliziotti algerini. A vacanza in Tunisia. Voilà وكله تسبردينا. خلينا تسبردينا. خلينا. La nostra macchina è stata rubata, sì. Va bene. يا ديني يا وديش الماشينه اللي تهضر عليها. انت هو يهدر وانت تهدر واش تحبني نفهم؟ Chi sei? Ma che cosa volete? Vorremmo vorremmo mandare un messaggio a polizia tunisia per venirci a prendere. Voilà كاميراتكم يصير. Bene, tu aspetta qui. Grazie. قال لك دغري تليفوني. خليني كي تهضر انت لا تهضر له على الماشينه، ديش الماشينه اللي تهضر له انت. Pronto? Voglio demandare un messaggio a Tunisia Radio per dire alla polizia di mandare a prendere due passeggeri a bordo. كله ال inspecteur الطهارة هنا. سي الحاجة. عاود قريب رحنا للطاليان. وعلاش؟ او كان برك la faute نتاع خوك. او تفضل فيك فيه. ما تخافيش راهو كده معي. خليني طلعت. حل الباب عشان تعبس. هيا امشي انت يا هيا كيف تزرعك انت وباتو هنا درك. l'enquête مش هي هي هي. اوه l'enquête عرفت انت كي تسلوكي او السيادة وجاك البول. يمشي بشوية خلاص. طحت في الفخاعات. اختي يا اختي شوف شوف يا اختي باش يهزوني الحبس يا اختي. ما رحتش تخدم بها الخدمة في الاخر وصلت سيره تخدمها قد راسك وتقول اختي جيب علي انت. وي هيا اطلع. يا سيره اطلع. ايه ايش ما اللي عملها؟ هيا هيا هيا. مش عمل هو زاده مش عمل. نحلو انا ما تحلو والو. تحت الملاكات. هيا هيا هيا. شفت علينا. هيا اطلع اطلع انت وسي. انت الحشمة عملها. هاي سيدي ال commissaire. بارك الله فيك استاذ. انت وسيت بارك الله فيك. بسلامة l'inspecteur، بسلامة l'apprenti. الى الليكا خالتي الحاجة، الى الليكا. اسمع ما تنساش كيف توصل للجزائر باش تبعث لنا جواب جواب. او bien sûr، او صغير نوصل نبعث لكم على ال carte postale. توا انا نجي. لا انت غير ريح في بلاصتك. هيا الى الليكا. سلم لي على الجزائر الكل. merci merci، تبقى على خير. وينكم رايحين؟ للجزائر. اركبوا. استنى بالعقل. عاود عندك voiture شابة؟ ايه. عاد يرحم والديك. الله يسلمك. ما هو صبرتي l'essence؟ اه ما نشكش، عندك الحق يا inspecteur. هذا انا راني نشم في l'essence. اسمع.